دي يا بخت اللي سنده ربنا، يا بخت اللي بيتكل على ربنا. احيانا في احمال وضغوط، وعايز اقول على كل واحد فينا من الموجودين وكل واحده، كل واحد ليه ايه؟ شيله. مفيش واحده اسمها ملهاش شيله، مفيش واحد اسمه ملوش شيله، كل واحد ليه ايه؟ ليه شيله. عايز تتشال من عليك الشيله دي او حد يشيل معاك، اتكل على ربنا، اتكل على ربنا. سيصير الحمل خفيف من خلال اتكالك او اتكالك على ربنا. ممكن يجي للإنسان تهديدات، وممكن تظهر الأحمال والضغوط وتكون بالفعل حقيقية في حياة الإنسان المسيحي، بس المسيحي راجل حلو لأنه بيتكل على ربنا. الإنسان اللي بيتكل على ربنا زي ما قال داود: يمين الرب صنعت قوة، يمين الرب رفعتني. أول حاجة مهمة قوي في الاتكال على ربنا، ثق تماما. الله بيعولك، ثق تماما. الله يسندك، الله بيعولك. عشان كده لا تهتموا بما تأكلون وبما تشربون. ما تهتموش. أنا عايز اتكالك يبقى قوي على ربنا. عشان كده يقول المزمور 55:12: الق على الرب همك وهو يعولك، لا يدع الصديق يتزعزع إلى الأبد. نلقي همنا على ربنا، وهذه الطريقة صحيحة لمواجهة أي هم صغير أو كبير. يعني نقول باستمرار: إليها على ربنا. كان الزمان نسمع كده الكلمة دي من الناس زمان: يا عم سيبها على ربنا. الله، ده كلمة قوية جدا. سيبها على ربنا. مالك شايلة الهم؟ البت مش هتتجوز؟ سيب البت على ربنا. الواد مش هيتجوز؟ سيب الموضوع على ربنا. القي كل همومك على على ربنا. ابنك وبنتك ما بقوش ولادك، بقى اولاد ربنا. انظروا اي عطية اعطانا الاب ان نصير اولاد اولاد الله. دول بقى اولاد ربنا، ما تنقوش همه فيهم. الشغل هيجيله ربنا هيبعت له. اتكلوا على ربنا وربنا هيعول ولادكم. وتأكدوا ان ربنا يهمه جدا امور اولادكم اكتر ما يهمكم انتم. عشان كده يؤكد هذا الكلام القديس بطرس في الرسالة الأولى في الإصحاح 5 آية 7: يقول: فتواضعوا تحت يد الله القوية لكي يرفعكم في حين، ملقيين كل همكم عليه فهو يعتني بكم. هيعتني بيكي، بيعتني بيكي. انت عارفة ليه؟ لأنه بيحبك جدا. تعرف ليه بيحبك قوي؟ انت في ذهنه قبل ان تخلق. انت في ذهنه، بيحبك جدا. ثق تماما في محبته ليك، وثق تماما في محبته ليك. عشان كده احبائي، ربنا باستمرار يحب ان احنا نتكل عليه. يبقى في علاقة حب. اتكل على الرب وافعل الخير واسكن الارض ورع الامانة وتلذذ بالرب فيعطيك سؤل قلبك. سلم للرب طريقك واتكل عليه. انتظر الرب واصبر له. مزمور 37:3-5. وفي الأمثال زي ما احنا قرينا دلوقتي في 3:5-6: توكل على الرب بكل قلبك وعلى فهمك لا تعتمد.